أظهر استطلاع للرأي أجراه موقع ليبيا تنتخب تفوق الدكتور سيف الإسلام القذافي على جميع المرشحين المحتملين لانتخابات الرئاسة المقرر إجراؤها في 24 من الكانون ديسمبر المقبل. وتصدر الدكتور سيف الإسلام القذافي قائمة تضم 23 مرشحا محتملا حاصدا 30,910 أصوات، وذلك بعد 9 ساعات فقط من طرح التصويت. في الوقت ذاته حصل رئيس حكومة الوحدة المؤقتة عبد الحميد دبيبة على 17,941 صوتا، بفارق يقترب من 13,000 صوت أقل من الدكتور سيف الإسلام القذافي.